بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم اختتام نتاع دورة نتاع البطولة العربية للناشئين والسيدات. من ناحية التنظيم، الحمد لله يا ربي، معناها كل شيء تعدى بالقدا. من ناحية résultats، اللي أقل من 15 سنة ولا أقل من 18 سنة في الأولاد عملوا un moyen résultat disons، على خاطر l'édition اللي قبل خدينا ال médaille في l'individuel. اليوم باش يكون ال médaille نتاعنا تقريبا كان في par équipe، يعني médaille ذهب كي نحكي. بالنسبة للبنات لعبوا، الاشكال الكبير انك وقت اللي ساعات تلعب في بلادك فما stress كبير وفما ضغط وفما معناتها مشكلة انه الناس الكل، اصحابهم، احبابهم، معناها اقاربهم يشجعوا فيهم، donc دخلوا في كل spirale نتاع الضغط ودخلوا في spirale نتاع معناها stress النفسي. les résultats اقل شوية من المتوقع، ممكن ناخذوا المرتبة الثانية ان شاء الله بالنسبة للبنات. وعلى كل حال ما هي الا دوره باش نقربوا معناها الاخوة العرب لبعضهم، وباش معناها نقربوا les joueurs صغار لبعضهم، والناشئين يتعلموا يلعبوا مع بعضهم ويعرفوا اللي كيما فما ربح فما خسارة.